وراهم كان بيصل المليون كان يمنعوا من الخطاب. يمنعوا ليه؟ المليون دول لو اتحركوا هيعملوا اللي حصل في التحرير، فكانوا خايفين من التحرير ده بقالهم 30 سنة. فحدث ما حدث، مش كده ولا ايه؟ وبعدين احنا كان طبعا يعني اجتماع التحرير ده تخطى كل الاجتماعات، مش كده؟ يعني عدد المعتمرين او الحجاج بيصل على عرفات 7 مليون 6 مليون ما بيصلش 20 بقى، مش كده ولا ايه؟ طيب يوم الجمعة يعني فيه خلق آدم وفيه أهبط من الجنة وفيه تيب عليه أي تاب الله عليه وفيه تقوم الساعة وما من دابة إلا وهي مصيحة يوم الجمعة من حين تصبح يعني حتى تطلع الشمس، يعني من بزوغ صلاة الفجر إلى طلوع الشمس. ماشي يا اخوانا؟ شفقا من الساعة يعني كل الكائنات الحية تشفق من يوم القيامة ما عدا الإنس والإيه؟ والجن. واخدين بالكم؟ طيب. وفيه ساعة لا يصادفها عبد مسلم وهو يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه الله إياه. حديث يعني سنن أبي داود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فيه خلق آدم وفيه قبض وفيه النفخة وفيه الصعقة فأكثروا علي من الصلاة. خلي بالك في كل حديث فيه حاجة جديدة، في إضافة. أنت ممكن تيجي تجمع الفضائل كده في الأحاديث على بعضها. فأكثروا علي من الصلاة فيه فإن صلاتكم معروضة علي. قالوا يا رسول الله كيف تعرض صلاتنا عليك وقد ألمت أي مت؟ فقال الحبيب صلى الله عليه وسلم إن الله عز وجل حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء صلى الله عليه وسلم. الأحكام الشرعية. الأحكام الشرعية في صلاة الجمعة. أول حكم الأحكام الشرعية ما هو الأذان الذي يجب السعي عنده؟ السعي يعني إيه؟ إحنا هنا قلنا يعني من أتى الجمعة في الساعة الأولى دي السنن. في فرق بين السنن والفريضة. الفريضة اللي هي هنا الحكم الأول من الأحكام الشرعية. الفريضة هنا بقول لك إيه؟ فرض عليك تبدأ تتحرك لصلاة الجمعة إمتى؟ لكن السنن تروح قبل الصلاة بساعة وبساعتين وبثلاثة وأربعة. صح؟ من ذهب في الساعة الأولى فكأنما فدى بإيه؟ ببدنة. البدنة دي يعني إيه؟ جمل. يعني اشترى جمل حوالي 15,000 وذبحه ووزع اللحمة بتاعته على الفقراء والمساكين. كأنه عمل كده اللي يروح في الساعة الأولى. طب اللي يروح في الساعة الثانية كأنما فدى ببدنة. بدنة يعني بقرة. مش كده ولا ايه؟ الساعة الأولى بدنة، الساعة الأولى بقرة، الساعة الأولى بدنة اللي هي الجمل. الساعة من ذهب في الساعة الثانية فكأنما فدى ببقرة. يعني جاب بقرة، والبقرة برضه ثمنها دلوقتي بيصل من 15 ل 20,000 وذبحها ووزع اللحمة بتاعتها على الفقراء والمساكين اللي يروح في الساعة الثانية. الساعة الثالثة فكأنما فدى بشاة أو كبش. ماشي يا اخوانا؟ طيب الساعة الرابعة دجاج، الساعة الخامسة بيضة. ماشي؟ ده السنن. لكن هنا الفريضة يعني أنه أذان فيهم اللي يعني يكون فرض عليك إن أنت تتحرك للمسجد، تكون موجود في المسجد. تتحرك يعني إيه؟ يعني مش تخش الحمام. ما دلوقتي كان خطبة الجمعة وزارة الأوقاف اللي كانت توقف لصلاة المساجد كانت يعني أحيانا بتشترط على الخطيب إن الخطبة ما تزيدش عن نص ساعة. ما تقلش عن ربع ساعة، لا تقل بقى براحتها وما تزيدش عن نص ساعة. فكان عندنا خطيب في المعادي كان الخطبة ربع ساعة، كان يطلع لك يقول لك خير الكلام ما قل ودل، ويقول لك إيه الفزورة بقى وتحل والحاجات دي. طيب يبقى هنا كان يطلع يقول لك يعني كان يطلع يقول ربع ساعة. طب ربع ساعة لو واحد في بيته ودخل الحمام وفي ناس بياخدوا وقت طويل في الوضوء، وبعدين على ما يجي ينزل ويضرب الاسانسير خلاص الراجل هيكون خمس صلاه، على ما يوصل يكون الركعه الاولى طارت ولا الركعتين طاروا. ممكن الراجل يكون بقى يعني بيكروت الصلاه كمان بيقرا بقصار السور، يبقى خلاص الراجل كده خلاص طارت منه الجمعه. سيدنا عثمان كان في البدايه كان اذان واحد. على عهد الحبيب صلى الله عليه وسلم كان اذان ايه؟
واحد، يعني كان يصعد الإمام المنبر، كان يصعد رسول الله صلى الله عليه وسلم المنبر، ثم يصعد سيدنا بلال فوق المسجد. ما كانش فيه طبعا مكبرات صوت، مش قاعدين في تكييف والمكبرات الصوت شغالة والدلع اللي احنا فيه ده كله. فكان سيدنا بلال يصعد فوق مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم ويؤذن للإيه؟ للصلاة. بس الصحابة كان عندهم شغف، حب، يعني ما فيش حرف يعني يفوت منهم يعني من النبي، يعني كانوا يحبوا يسمعوا النبي، فرايحين من بدري يبادرون. يعني كان منهم من يجلس من بعد الفجر. لكن لما سيدنا عثمان في عهد سيدنا عثمان وجد الناس انشغلوا بالدنيا. فكان سيدنا عثمان كان له بيت يسمى الزوراء، كان يسمى الايه؟ الزوراء، بيته اسمه الزوراء، كان جنب السوق. فكان يبعث مؤذنا يؤذن فوق الايه؟ الزوراء اللي هو بيته اللي جنب السوق، يؤذن في الناس عشان يقول للناس يا جماعه سيبوا التجاره، سيبوا في ايديكم وتوجهوا الى الايه؟ الى المسجد. ثم يؤذن الاذان الثاني والامام على المنبر والخطيب على الايه؟ على المنبر. ولسان الاذان الثاني مين؟ مين يا جماعه؟ سيدنا عثمان. طب سيدنا عثمان لو يجي لزماننا بقى هيأذن كم مره؟ هيخلي الامام يأذن كم مره؟ يعني 20 30 اذان كده. طيب يبقى الاذان ده يا اخوانا يعني يسن. يعني في بعض المشايخ، بعض طلبه العلم او بعض الاخوه السلفيين بالاخص يعني يقول لك بص هو اذان واحد. يا ابن الله يهديك، الناس هيجوا كده على الصلاه يقول لك بس احنا بنتبع السلف. انت مش فاهم انت. ده سيدنا عثمان لو يجي النهارده، طب سيدنا عثمان ده مش من السلف، ده مين اللي عمل ده؟ ده النبي قال عليكم بسنتي وسنن مين؟ الخلفاء. يعني النبي اقر اللي عمله سيدنا عثمان اهو. يقول لك بس هو اذان واحد، يعمل مشكله قد كده في المسجد ويعمل خناقه قد كده في المسجد. مش فاهم طبعا، هو قرأ بس حديث عايز يمسك سيف واللي يخالف الحديث بتاعه يطير رقبته على طول. ولذلك الامام الشيخ محمد الغزالي قالوا الشباب اختلفوا على الصواع. قالوا قال ايه بقى؟ يعني هم عملوا مشكله في المسجد، خناقه في المسجد. قال قطعوا صوابعهم عشان السلايح. قطعوا ايه؟ قطعوا صوابعهم كلهم عشان السلايح والصواع اللي عامل المشكله ده. طيب لان دي سنه، يعني يختلف الشباب يختلف على سنه، ممكن الشباب يتقاتل على سنه، تخيل يعوروا بعض ويتخانقوا على سنه. لكن هنا التعاون ووحده المسلمين هنا فريضه، ساب فريضه، هدم فريضه وراح يتخانق على ايه؟ وممكن القلوب تشيل من بعضها، ده متحمل من ده وده متحمل من ده. انا مره كنت بصلي بالناس، فبقى انا بحب اخلط في صلاه الفجر لان انا عارف ان المسلمين في ازمه من 30 سنه فاتوا. من 30 سنه ايه؟ فاتوا. فكنت بحب اخلط في صلاه الفجر. وده يعني في فقه الامام الشافعي ان الامام اذا ترك القنوت سجد سجدتي السهو، يعني بيعتبر القنوت دي سنه واجبه، يعتبرها سنه ايه؟ سنه واجبه. فلو فاتته يبقى يسجد سجدتي الايه؟ فانا بحب اخلط. فطلع اخ من الاخوه يعني راجل طلع زي الصاروخ. يا ابن الله يهديك افهم بس. يعني الراجل اتعصب وقال لي ما ينفعش. قلت له دي حاجه مساله مختلف فيه. المختلف فيه ما ينفعش. قلت له طب انا بصلي وراك وبصلي ورا اي حد وما بيخمطش وما بيلوموش على كده خالص. لما تصلي ورايا تعالى وانا هقدمك هتصلي بيا ومش هتخلط ومش هكلمك، مش هقول لك انت عملت كده ليه. طبعا يعني اسر عن سيدنا الامام احمد بن حنبل ان هو ما كانش بيخلط في صلاه الفجر. اللي بيقولوا النبي عليه الصلاه والسلام لما كان بيخلط كان بيخلط في الصلوات الايه؟ الخمس في وقت الازمات. وكان المفروض المسلمين يخلطوا في ال 30 سنه اللي فاتوا كلهم، صح؟ طيب. يبقى هنا الاذان الراجح الاذان الاول، الراجح هنا الاذان اللي يجب المسلم يتحرك فيه الاذان الايه؟ لان لو راح في الاذان الثاني هتضيع عليه صلاه الجمعه. في ادله للفريق الاول والفريق الثاني. الفريق الاول من العلماء قالوا الاذان الاول اللي هو على المنار. وقال آخرون الأذان الذي بين يدي الخطيب إذا صعد الخطيب. يقصدون المنارة اللي هو إيه؟ يعني يقصدون المنارة الأذان اللي كان على الزوراء، اللي كان على بيت سيدنا عثمان، اللي سنه سيدنا عثمان على الزوراء. والمنارة يعني الأذان الأولاني المؤذن بيأذن على المنارة من فوق، يعني الأذان عام كبير. يعني في الأذان اللي يقصدون المنارة اللي هو الأذان الأول، ويقصدون الأذان الذي بين يدي الخطيب الأذان الايه؟ الثاني. حجية الفريق الأول
قالوا المراد من النداء هو الإعلام، السعي إنما هو عند الإعلام. الساعة كم معكم؟ وتلت. 7 أذن بقى له قد إيه؟ 10 دقايق تقريبا. طب قوموا إلى صلاتكم ورحمكم الله. هنكمل المرة الجاية ماشي؟ اللهم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد ويا فعال لما تريد ويا غياث المستغيثين ويا جار المستجيرين ويا راحم الضعفاء والمساكين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين في كل مكان وفي ليبيا. اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم. اللهم اجمع كلمتهم ووحد صفوفهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم من أرادنا ومصرنا والإسلام والمسلمين بخير فوفقه لكل خير، ومن أرادنا ومصرنا والإسلام والمسلمين بشر فاجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين. اللهم بارك في معاهد القرآن للعالمين، احفظها بحفظك للقرآن، اجعلها هداية للمسلمين أجمعين، أخرج فيها العلماء العاملين. اللهم اصطنعنا على عينك واجعلنا من جندك المخلصين. اللهم اجعل مصرنا وبلدنا هذا بلدا آمنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل عاقبة أمرنا رشدا، اللهم اجعل عاقبة أمرنا رشدا، اللهم اجعل عاقبة أمرنا رشدا. صلى اللهم على سيدنا محمد.